ارواحوا ديروا معايا الفطور تاع اليوم. كنت صغيرة كنت ما نفهمش علاش ماما تحب طيب في هادو، mais كي كبرت عرفت بلي البنه تاعهم ماشي نفس البنه تاع القدور. انا حنديروا السمن وحنديروا الزيت، نحطوا ال morceau تاع اللحم تاعنا، البصل وطماطيش مرحيه، توم تاعنا، طماطم مصبره، ونزيدوا لها شوية حشيش باش يطلق البنه. عندنا الملح، فلفل كحل وفلفل عكري، نديروا توابل الشوربة ونديروا بزاف راس الحانوت. خلطوهم كامل كيف كيف ونزيدلهم شوية تاع ماء juste باش ما يتحرقوش ونخليوهم 20 minutes. دوكا نزيدوا لها الماء سخون. واذا حابين تعرفوا كيفاش I manage هاد l'espace يكفيني نطيب شحال من حاجة في النهار، شريت هاد المقالي تاع تيفال اللي فيهم شحال من pièce، يجيو معاهم هاد اليدين اللي تقدروا تركبوهم في chaque مقلة وحدها بلا ما تخلي لكم l'espace هنايا كل وحده تقيس في الاخرى. ما فكرتكم في والو، هذه تكون ثقيلة ترفد لكم. هنا راني دايرة اللحم الحلو نحطه هنايا parce que وجدتو الصباح كي كنتو نتوما راقدين. هنايا عندنا طاجين زيتون اللي هذا دخلته لل four باش وجد. ومع هاد ال set تاع القدوره هادو تاع تيفال تلقاو même هادو، تلقاو الغطاوات وتلقاو واحد les plats هكا تقدروا تحطوا فيهم. انا من نهار جبتهم نحاو عليا بزاف، surtout parce que la cuisine تاعي بزاف صغيرة aussi easy. واذا نتوما تاني راكم حابين تخليو l'espace في la cuisine تاعكم، ما عليكم غير تدخلوا ل Click by DZ، راح تلقاو عندهم non seulement هادو mais تلقاو بزاف عفايس واحد اخرين يقدروا ينتريسيوكم. livraison تاعهم ما تطولش، انا هنايا في Alger تلحقني في 24 heures. C'est pas la première fois نشري من عندهم. عندي هاد ال set شريتو من عندهم récemment، شريت من عندهم air fryer، déjà شاريه من عندهم واحد l'appareil دير ال ice. نديو وحده من الديول تاعنا وديروا فيها الفرماج كاع اللي عندكم في الدار. تجيكم قل من هذه، بصح كل وحده على حساب كرشو، وانا كرشي كبيرة. في البيض، la farine، دوك راح نقليهم ونعاود نوريه لكم. نحطوا هاد les pâtes، نديروا فوقهم الفرماج ونحطوهم هنا، نديروا شلاضه، طوماط، فيها بصل وهاد la sauce اللي خدمناها ونخلطوهم، فيها cornichons، شوية maïs، ونزيدو عليها هاد الباستا ال crispy. حنشدو morceau تاع دجاج نقطعوه des tranches، Greek yogurt، طماطم مصبره، ملح، فلفل كحل، ثوم، فلفل احمر، وتوابل الشاورما. تحبوا تقليوهم، تحبوا ديروهم في ال air fryer، كيما تحبوا. نجيبوا خبز التورتيلا تاعنا، نديرو شوية من الشاورما، نديرولها ال cornichons، بزاف بنين، بزاف بنين، mais ما تاكلوش الحلو بزاف parce que ماشي مليح. اش كنت نهضر؟ La sauce تاعها زاده فيها النص. صح راني ناكل في شاورما تاع برا. شهيتكم في الجنة ان شاء الله، صحة فطوركم، واذا تشهيتوا كش ما حاجة n'hésitez pas باش نتوما ثاني تجربوها. Bye bye.